Bonjour, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de remercier avec ou sans intensité de langue et communication. Bon, je vais lire ces documents, document 1 et document 2 et document 3. Je vais expliquer en arabe. طنجة le 2 avril 2017 طنجة 2 أبريل 2017 Monsieur Karim Tazi rue Al-Bouraz immeuble Al-Baraka appartement 9 Gouznaïa سيد كريم تازي شارع البوغاز عمارة ديال البركة الشقة رقم 9 جزناية à Madame la directrice de la société CBBM 15 boulevard منارة كازابلانكا. إلى السيدة المديرة مديرة جمعية ديال CBBM رقم ديال هاد بوليفارد هي واحد المنتزع واحد البلاصة مشجرة فيها الأشجار بزاف كيسميوها بوليفارد الرقم ديالها 15 في المنارة كازابلانكا الدار البيضاء. اوبجي ريميرسيومون الهدف هو الشكر مدام لا ديريكتريس السيدة المديرة. Je vous informe par la présente que j'ai bien reçu la marchandise dont j'ai passé commande à votre société il y a une semaine. Je tiens à vous adresser mes plus vifs remerciements pour le respect des délais de livraison de la qualité des services. Avec ma profonde gratitude, veuillez agréer, Madame, mes salutations distinguées. واحد هاد الراجل كريم تازي يشكر هاد المديره ديال الجمعيه ديال CBBM وكيقول ليها كنبلغك بلي انني راني استلمت البضائع اللي طلبتها من الجمعيه ديالكم ولا الشركه ديالكم. راني استلمتها منذ واحد الاسبوع وكان نبغي نبعث لكم الشكر ديالي والاحترام ديالي واحتراماتي وانكم وهداك الشيء عندكم مزيان وكتسلموا البضائع وهذا كتسلموا البضائع والمشتريات في الموعد ديالها كتحترموا الموعد ديال التسليم وعندكم الجودة ديال الخدمة ممتازة ومع الامتنان ديالي العميق وكنترجى انك تقبلي الشكر ديالي السيداتي ومع اطيب التحيات. هنايا كريم تازي هنايا فين كتكون لا سيناتور ها هي كريم تازي هنايا لا سيناتور التوقيع. غادي ندوز لو دوكيومون 1 لو دوكيومون 1 لو دوكيومون 2 باردون. الو رشيد سي موا حسن. الو رشيد انا هذا انا حسن. صالي مون فيو سافا قالو غير بغى يدلعو ويضحك معاه قالو مرحبا ايها العجوز كيف داير. وي سافا بيان ميرسي اي توا قالو نعم انا بخير شكرا وانت كي داير. قالو سافاغول هي انا مزيان الامور هانيه عاديه. Désolé de ne t'avoir pas appelé plus tôt, j'étais débordée. قالو انا اسف حيت ما كنتش كنتصل بك من قبل وحيت كنت مشغول عندي بزاف ديال المسائل اللي نديرها. Ce n'est pas grave. قالو هادشي لا يهم عادي. J'ai bien reçu ton colis, merci beaucoup. قالو راني استلمت الطرد اللي صيفطتي لي شكرا جزيلا. قالو اني با دو كوا. قالو على الرحب والسعه. Notre rendez-vous tient toujours, n'est-ce pas? قالو باش غنبقاو حنايا نجتمعوا مع بعضياتنا واش باقين غادي نبقاو نجتمعوا مع بعضياتنا ولا لا. قالو أليس كذلك زعما ولا لا. قالو وي absolument زعما نعم بالتأكيد. Très bien, allez je te laisse et encore une fois merci à plus. قالو جيد جدا مزيان زعما دابا راني غادي خصني نمشي ومره اخرى شكرا والى اللقاء.
صافي غادي ندوزو دابا للدوكيمون 3. قالك رشيد انفويي ان ميساج حسن سيغ فيسبوك. رشيد رسل واحد الرساله لحسن في الفيسبوك. سو ديرنيير لوي انفويي سيت ريبونس. واخر ميساج وصلو هو هاد ليموتيكون اللي فيها ميرسي. غادي ندوزو لوطخ باج. هنايا غادي ندوزو جو كومبرون. غادي نخرجو لي زيكزارسيس ديالو. Je comprends. Premier exercice, lis les documents 1, 2, 3 et répondre aux questions. قالك غادي تقرا هاد المستندات، المستند 1 والمستند 2 والمستند 3، وغادي تجاوب على الأسئلة اللي غادي يطرحوا لك هنايا. Quelle est la nature de chaque document؟ شنو هي النوعية ديال كل مستند؟ B. Relève les indices qui justifient ta réponse. غادي تجبدنا العبارات اللي كتدل على هذا الشيء. A. Document 1 la nature. كنهضروا دابا على لي ناتور ديال لي دوكيمون 1 2 3. A. Document 1 c'est une lettre de remerciement. هاد النوعية ديال هاد الرسالة c'est une lettre de remerciement. النوعية ديالها رسالة شكر. Document 2 c'est une conversation de remerciement. هاد رسالة هاد المستند 2 النوع ديالو هو محادثة ديال الشكر، محادثة شكر. دوكيمون 3 المستند 3 c'est un message sur Facebook de remerciement. واحد رسالة في الفيسبوك على الشكر. دابا غادي ندوزو لي زانديس كي لو مونطر. بي دوكيمون 1 l'objet remerciement, le corps de la lettre mes plus vifs remerciements. دوكيمون 1 زعما غادي نعطيكم واحد العبارات اللي كتدل على انها نوعيه ديال هاد لا لتر سي اون لتر دو ريميرسيومون. اولا لوبجي كتبين فيه ريميرسيومون، لوبجي كتبين فيه الشكر. لو كور دو لا لتر هذاك الوسط ديال لا لتر كتبين فيها مي بلي فيف ريميرسيومون. ها هي مي بلي فيف ريميرسيومون، زعما الشكر ديالي الكبير. ها هي هادو هما اللي كيدلوا على ان هذه لتر دو ريميرسيومون. كاينين عبارات اخرين ولكن معليش انا درت غير هادو، اللي بغا يدير وحدين اخرين يديرهم معليش. دوكيمون 2 جي بيان ريسيو طون كولي ميرسي بوكو. ها هي دوكيمون 2 ها هي جي بيان ريسيو طون كولي ميرسي بوكو. حتى هذه كتدل على ان هذه محادثه الشكر. جي بيان ريسيو طون كولي ميرسي بوكو، راني استلمت الطرد ديالي شكرا جزيلا. هذه كتدل على كونفرساسيون دو ريميرسيومون. دوكيمون 3 ليموتيكون et l'expression de merci. ليموتيكون هاد دوكيمون 3 كيدل على انه ميساج سير فيسبوك باسكو عندنا هنايا هاد ليموتيكون، هاد التعبير الرمزي، وعندنا هاد العباره ديال ميرسي. هما هادو العباره ديال شكرا، هما هادو اللي كيدلوا على ان هادو هما العبارات. هاد الشيء هو اللي كيبين لكم بلي ان هادو النوع ديالهم هما رساله شكر ومحادثه شكر ورساله في الفيسبوك ديال الشكر. المهم غادي ندوزو دابا للدوكيمون 1. قالك كي ا ايكري سو تيكست. قالك شكون اللي كتب هذا النص؟ كريم تازي كي ا ايكري سو تيكست. هنايا كاتبين في الدوكيمون 1، هادشي في الدوكيمون 1، ها هو دوكيمون 1 هنا كاتبين كريم تازي هو اللي كتب هذا النص. اذا غادي نكتبوا هنا كريم تازي كي ا ايكري سو تيكست. غادي ندوزو لا دوزيام اكزرسيس. اكيي تي لادريسي. لمن كتب هاد الرساله؟ هاد كريم تازي لمن كتب هاد الرساله؟ كتب هاد الرساله elle est adressée à madame la directrice de la société CBBM. كتب هاد الرساله، هاد لا لتر اللي صيفط كتبها للسيده المديره، مديره الشركه ديال CBBM. غادي ندوز ل troisième exercice. pour quelle raison؟ علاش كتب لها هادشي؟ شنو هو السبب اللي كتب لها هادشي؟ السبب هو pour le remercier de la bonne réception de sa marchandise avec un délai respecté et d'une livraison d'un bon
d'une bonne qualité. غادي ندوزو لا 4e exercice. relève dans le texte les expressions utilisées. قالك غادي تحدد العبارات اللي كتدل على هذا الشيء. ها هما في النص في الدوكيمون 1 عندنا remerciement شكر je tiens à vous adresser mes plus vifs remerciements. المهم كلشي متعلق بالشكر. remerciement je tiens à vous adresser mes plus vifs remerciements. غادي ندوزو لا 5e exercice. à ton avis quel est le niveau de langue utilisé؟ قالك شنو هو المستوى ديال هاد اللغة اللي تستعملات. c'est une langue soutenue. هذه واحد اللغة اللي كتشكري بها بقوه كتطول الكلمات ديال الشكر. ها هما غوميرسيومون. فعاود ما تقولي غوميرسيي كتقولي غوميرسيومون كتكبري كتشكري بواحد الطريقه قويه. غادي ندوزو لا 6e exercice et la dernière du document 1. comment peux-tu expliquer ce choix de niveau de langue؟ قال كيفاش تقدر تشرح لنا انه علاش اختار هذا المستوى ديال اللغه. غادي نقول لكم علاش. علاش parce qu'il adresse à une directrice d'une société. حيت هو كان ارسل هاد الرساله للمديره ديال واحد الشركه. ما جاتش انه يهضر معاها ببروده. ضروري غادي يستعمل الشكر ويستعمل واحد الشكر قوي بواحد يشكرها مزيان وما يوظفش الشكر بحال دابا يقول هادشي يوظف فو بحال هنايا وظف غير فو. هنايا ما قالهاش je te informe قالها je veux informe بواحد الطريقه مؤدبه. غادي ندوزو دابا للدوكيمون 2. قال كي بارل كي شكون اللي كيتكلم مع من. هنايا عندنا حسن بارل رشيد. حسن تكلم مع رشيد. اذا هنايا كي بارل هو حسن كي هو رشيد. قال لك il communique par واش هضروا تواصلوا بالمايل ولا بالتليفون. هضروا بالتليفون. justifie ta réponse علي جوابك. محيت قالوا الو car il dit الو غادي ندوزو la 4e exercice. pour quelle raison شنو هو السبب dégager l'expression utilisée. محيت قالوا j'ai bien reçu ton colis merci beaucoup. السبب هو انه بغى يشكرو حيت الطرد اللي صيفطلو استلمو وقال له شكرا جزيلا. العباره اللي كدل على هذا الشيء غادي نعطيوها لهم هي ميرسي بوكو. غادي نسطروا على هذه كامله. ها هي j'ai bien reçu ton colis merci beaucoup. صافي هذه هي ليكسبرسيون اللي استعملناها. ولا تقدروا ديروا غير ميرسي بوكو. المهم انا درت لكم هذه كامله باش تعرفوا الجواب ديال هذاك السؤال. document 3. comment Rachid a-t-il remercié Hassan sur le réseau social. كيفاش رشيد شكر حسن في وسائل التواصل الاجتماعي. محيت كيفاش رشيد شكرو. محيت شكرو نقول لكم باش il remercié par une émoticône. شكرو بهذا الرمز التعبيري وقال له ميرسي. غادي ندوزو دابا la 3e exercice. remplace les expressions utilisées pour remercier dans les documents 1 et 2 par d'autres. المهم بعدا غادي نوريكم فين هما العبارات ديال الشكر اللي في الدوكيمون 1 وفي الدوكيمون 2 عاد نحولوهم لعبارات اخرى. عندنا هنايا في الدوكيمون 1 عباره وحده je tiens à vous adresser mes plus vifs remerciements هي الوحيده اللي ديال الشكر. هاد remerciement غاد لوبجي ديما كتكتب في اي رساله الشكر. عندنا في الدوكيمون 2 عندنا هنايا عندنا ميرسي بوكو كاين عندنا ميرسي. دابا غادي نبدلو هادوك لي زيكسبرسيون باكسبرسيون اخرين. ها هما je tiens à vous adresser mes plus vifs remerciements هي هادي. غادي نبدلوها j'aimerais vous exprimer mes plus sincères remerciements. نبدلوها بهادي. نقدروا نبدلوها حتى بوحدين اخرين. المهم جبتها من هادي تقدروا تبدلوها. المهم هادي نيفو سو طون. شنو كتعني؟ هي واحد
كتشكري بواحد بقوه، كتشكري بزاف، كتشكريش غير كتقولي ها هو نيفو كورون. هو الشكر عادي، كتقولي له ميرسي شكرا عاديه. هنا كتشكري بواحد الطريقه قويه بزاف. تقدروا ديروا جو ديسير فو فير هادي ولا هادي. المهم انا درت لكم هادي، اللي بغى يدير بحالي ماشي مشكل. غادي ندوزو دابا الدوكيومون 2. ميرسي بوكو، ميرسي ها هي غادي نحولوها بميرسي بوكو، وميرسي بوكو غادي نديرو لها بميرسي بيان. ها هما هنايا ميرسي، ميرسي بوكو. تقدروا تبدلوهم بهاد العبارات اللي بغيتو. المهم انا بدلتهم هذوك العبارات، اللي بغى يبدل بشي عباره اخرى يبدلها. المهم دابا غادي ندوزو ليكزارسيس 4. Quelle réponse Rachid donne-t-il après avoir été remercié par Hassan? Redis sa phrase en utilisant une autre expression. قال لك شنو اللي كان الجواب ديال رشيد باش شكر حسن، وشنو هي العباره اللي تقدر تبدلها بهذا الشكر. المهم انا غادي نقول لكم باش جاوبوا رشيد جاوبوا قال له il n'y a pas de quoi. il n'y a pas de quoi نقدروا نبدلوها بدوطخ اكسبرسيون. il répondre par رشيد جاوب حسن. رشيد جاوب حسن il n'y a pas de quoi. نقدروا نبدلوها بواحد ليكسبرسيون هي il n'y a pas de problème. نقدروا نبدلوها بما كاين حتى شي مشكل. il n'y a pas de problème بحال غير هنا كوا هنا بروبليم، سي لا ميم شوز. المهم دابا غادي ندوزو للجغوتيان، غادي نشرحها لكم مزيان باش الجغوتيان حيت هي هاد الدرس كامل. المهم غادي نشرحها لكم وعاد غادي نخرجوا هاد التمارين اللي كاينين هنايا. Tiens, complète par situation de communication, expression pour remercier, interlocuteur, intensité, situation de communication وضعية التواصل، expression pour remercier، تعبير الشكر، interlocuteur هي المحاورين اللي كيتحاوروا في الرسالة، intensité هي القوة. Il existe différentes expressions pour remercier quelqu'un à l'oral et à l'écrit. On peut remercier avec ou sans intensité selon la situation de communication et la nature des relations entre les interlocuteurs. قالك كاينين واحد العبارات مختلفة باش نشكروا واحد الشخص شفويا ولا خطيا، ويمكننا ان نشكره بقوة او بدون قوة وفقا لوضعية التواصل والطبيعة ديال العلاقات بين المتحاورين. المتحاورين هما اللي كيكونوا في الرسالة، بحال دابا هنايا رشيد وحسن. هنايا غادي نشرح لكم هادو مزيان. نيفو كورونت هو سون انتونسيتي، بدون قوه، كنعبروا غير عادي مع الاصدقاء ديالنا اللي مقربين لينا، كنهضروا معاهم في هاد، كنهضروا معاهم عادي ماشي ما كنكثروش في العبارات. اما بينما هنايا افيك انتونسيتي كنهضروا في جمل كبار، كنهضروا في فقرات باش نعبروا على الشكر ديالنا الكبير والامتنان ديالنا الكبير. غادي وتا هنايا نفس الشيء، هنا كنعبروا الامتنان ديالنا الكبير بفقرات كبارين وجمل كبار. اما هنا كنعبروا غير بجوج جمل، 3 ديال الجمل. دابا غادي ندوزو لهاد ليكزارسيس. Dans une conversation sur les réseaux sociaux, Facebook, Twitter, Instagram, on peut remercier quelqu'un en utilisant des émoticônes. قالك في المحادثة ديال وسائل التواصل الاجتماعي فيسبوك وتويتر والانستغرام نقدروا نشكروا ونستعملوا هاد الرموز التعبيريه. هادي ميرسي، هاد ميرسي، هاد ميرسي، هاد ميرسي، ونقدروا نستعملوا وحدين اخرين. غادي ندوزو لجو مونطرين. souligner les expressions utilisées pour remercier dans les phrases suivantes. Précise si le remerciement est exprimé avec ou sans intensité. قالك غادي تسطرنا على العبارات اللي تستعملت ديال الشكر في هاد الجمل التاليه، وغادي تقول لنا واش افيك انتونسيتي ولا واش بقوه ولا بدون قوه. هنايا غلط واحد التلميذ غلط. هنايا غادي نعطيكم هنايا غادي نوريهم لكم جو مونطرين. غادي نسطروا على ميرسي هادي، وهادي ميرسي هي سون انتونسيتي. ان غراند ميرسي غادي نسطروا عليها ها هي، وغادي نكتبوا وحدها سون انتونسيتي بدون قوه، ما استعملناش جمل كبارين باش نعبروا على الشكر ديالنا. سي غادي نسطروا على مي ريميرسيومون لي بلي سانسير.
ها هي mes remerciements les plus sincères sans intensité. غادي نسطروا عليها وهي بدون بدون قوة. غادي نسطروا على مي لا دي غادي نسطروا على ميرسي ميل فوا. هنايا ما كتبت لكمش ميل فوا، ها هي ميرسي ميل فوا غادي نسطروا عليها كامله، ها هي سون انتونسيتي. مي ريميرسيومون غادي نسطروا على مي ريميرسيومون سون انتونسيتي. غادي نسطروا هنايا في اف غادي نسطروا على غير ريميرسيومون هي سون انتونسيتي بدون قوه. واخيرا جي غادي نسطروا على remercier des fonds du cœur حتى هي سون انتونسيتي بدون قوه. صافي هما هادو. دابا غادي ندوزو لوطخ باج. Je développe et je réinvestis. Trouve les situations dans lesquelles on peut utiliser les énoncés suivants. قالك غادي تلقى لنا الوضعيات ديال هاد لي زينونسي وغادي تكتبهم لينا هنايا. غادي نشرح لكم مهم هاد لي زينونسي وغادي نعطيكم السيتوياسيون ديالهم. Mille merci à toutes les bonnes volontés on contribue au succès de cette rencontre. واحد قال شكرا جزيلا للنوايا الحسنه اللي ساهمت في النجاح ديال هذا الاجتماع. انا غادي نعطيكم واحد لا سيتوياسيون. ها هي le chef de stade remercie les joueurs ou aide au succès d'une rencontre. الرئيس ديال الملعب كيشكر اللاعبين على المساعده ديالهم في النجاح ديال الاجتماع. غادي ندوزو للدوزيام énoncé. J'ai l'insigne honneur de vous exprimer vivement, madame, mes remerciements pour l'accueil chaleureux que vous nous avez réservé. واحد قال كيشرفني انني نعبر بحراره السيدتي عن الشكر ديالي على الترحيب الحار اللي قدمتيه لينا. غادي نعطيكم واحد لا سيتوياسيون. les femmes remerciaient la dame de les avoir reçus. واحد العيالات كيشكروا واحد السيده على الاستقبال ديالها الحار. غادي ندوزو دابا لا troisième énoncé. Merci ma chère, ta présence à mes côtés m'a beaucoup soulagée. واحد كيقول شكرا عزيزتي، الوجود ديالك بجنبي ريحني بزاف. غادي نعطيكم واحد لينونسي ديالها. La mère qui est malade qui remerciait sa fille de l'aider de passer un mauvais période. واحد الام مريضه كتشكر البنت ديالها على المساعده ديالها في الظروف ديالها الصعبه. غادي ندوزو لا 4e énoncé. Merci des fonds du cours d'avoir partagé notre peine et de nous avoir soutenus dans l'épreuve difficile que nous avons reçue. واحد كيشكرهم من الاعماق القلب ديالو على المشاركه ديال الالام وانهم كيدعموا في المحنه ديالو الصعبه اللي مر بيها. غادي نعطيكم واحد لا سيتوياسيون. Une personne remerciait par écrit les gens qui lui ont présenté leurs condoléances à l'occasion de l'amour de son père. واحد الشخص كيشكر بالكتابه الناس اللي ساعدوه في المحنه ديالو بالمناسبه ديال الوفاه ديالو، ساعدوه في المحنه ديالو بالمناسبه ديال الوفاه ديال الاب ديالو. غادي ندوزو هنايا. C'est avec une grande émotion que je veux adresse mes remerciements les plus cordiaux pour l'aide précieuse que vous m'avez apporté. Sans vous j'étais perdu. واحد قال كان يبعث لهم الشكر بأصدق واحد الشكر صادق على المساعدة الثمينة اللي قدموها
ليه وهو بلا بيهم كان غادي يكون ما غاديش غيكون ضايع. غادي نعطيكم واحد لا سيتوياسيون. ان élève qui remerciait son maître d'avoir l'idée. واحد التلميذ كيشكر المعلم ديالو حيت على المساعده ديالو ليه. غادي ندوزو دابا la deuxième exercice. Élabore les énoncés qu'on peut utiliser dans les situations suivantes. غادي تصاوب لينا واحد l'énoncé لهاد الوضعيات التالية. Une personne remerciée par écrit les jeunes qui lui ont présenté leurs condoléances à l'occasion du décès de son père avec intensité. غادي نستعملوا من هاد العبارات نيفو سوطون كيف ما قلت لكم. حتى هاد العبارات هادو ها هما نيفو سوطون. ها هي غاديش نستعملوا من نيفو كورون. غادي نوريكم لينونسي ديال لا سيتوياسيون 1. J'aimerais vous exprimer mes plus sincères remerciements pour votre soutien dans épreuve. Ça c'est tout. غادي ندوزو دابا لا دوزيام سيتوياسيون. Le responsable des maisons pour enfants abandonnés remercier toutes les personnes qui ont apporté une aide à son établissement. غادي نعطيكم واحد لينونسي لهاد لا سيتوياسيون. Je désire vous faire part de mes remerciements les plus cordiaux pour tous ceux qui ont apporté une aide à son établissement. غادي ندوزو دابا la troisième situation. Un garçon remercier son camarade de lui avoir prêté sa bicyclette. غادي يقول ليه نشوف غادي يقول ليه il m'est agréable de profiter de cette occasion pour vous transmettre mes remerciements les plus chaleureux de savoir prêter son bicyclette. غادي ندوزو دابا la situation 4. La présidente d'une association remerciée par écrit le ministre qui lui a accordé l'autorisation d'organiser une manifestation culturelle. غادي يقول ليه je tiens à vous exprimer ma profonde gratitude de savoir accorder l'autorisation d'organiser une manifestation culturelle. غادي ندوزو la situation 5 et la dernière. Une dame remercier un jeune homme qui l'a aidé à changer le pneu de sa voiture. غادي تقول ليه votre soutien nous a grandement aidé. Nous vous en sommes très reconnaissante de savoir aider à changer le pneu. صافي سي تو. المهم استعملت لكم في هذا الشيء كامل، في هذوك العبارات اللي درت لكم استعملت لكم كاملين افيك انتونسيتي، مستعملت لكم سون انتونسيتي. حتى نتوما الا بغيتو تصاوبوا لي زينونسي من عندكم غادي تستعملوا افيك انتونسيتي من هادو. كنكرر ونعاود نيفو سوتوني، ما غاديش نديرو نيفو كورونت. استعملوا من هاد العبارات. غادي ندوزو دابا الجو مي فالو. Ton ami t'a envoyé un message sur ton téléphone portable pour t'informer qu'il t'a expédié les documents que tu lui avais demandé. Remercier le 2-3 façons différentes avec intensité et un son. قالك غادي واحد الصديق ديالك رسل لك واحد رساله في التليفون ديالك الهاتف الذكي وقال لك ورسل لك واحد المستندات اللي طلبتيها منه. غادي تشكروا في ثلاثه ديال الحاجات. غادي تشكروا في فاسون غادي في ديال لي فاسون غادي تشكروا افيك انتونسيتي بقوه، وحده غادي تشكروا بها ماشي انتونسيتي سون انتونسيتي. غادي نوريكم هذاك الشيء اللي كتبت لكم.
المهم غادي نوريهم لكم. كتبت لكم في هذوك لي دو افيك انتونسيتي. كتبت لكم je désire vous faire part de mes remerciements les plus cordiaux de m'avoir envoyé le document que j'ai demandé. وكتبت عاوتاني حيت قالوا لنا جوج ديال لي فاصون غادي نكتبوا هنايا 3 فاصون. هنايا جوج غادي نكتبوهم افيك انتونسيتي، هما هادو جوج، وهنايا هادي سون انتونسيتي. j'aimerais vous exprimer mes plus sincères remerciements pour ton intérêt. هادو avec intensité. avec intensité. Hadi, merci de l'intérêt que vous portez à m'envoyer le document. Hadi, sans intensité. Sans intensité. Intensité. L'autre exercice. Le président de l'association des parents et tuteurs d'élèves a offert des livres à la bibliothèque de ton collège. Remerciez-le avec intensité dans une lettre conventionnelle. قام الرئيس ديال واحد الجمعية ديال الأولياء ووليات أمور التلاميذ بشراء واحد الكتب والوضع ديالهم في واحد المكتبة ديال الكلية ديالك. غادي تشكروا بقوة في واحد رسالة تقليدية. هنا وجدت لكم واحد رسالة اللي بغا يدير بحالها معليش. فاس le 10 septembre 2020 حياة القاضي غي الياسمين immeuble العياشي appartement 6 حمرية فاس. À la présidente de l'association du parent et tuteur d'élèves Al-Bassatine Fès. Objet remerciement. Le président de l'association des parents et tuteurs d'élèves. Je veux informer par la présente que les dons en attend les étudiants il y a 2 semaines. Je désire vous faire part de mes remerciements les plus cordiaux pour ces dons qui ont bénéficié aux étudiants et les ont aidés dans leur vie quotidienne. Avec mon respect et ma gratitude pour vos efforts. حياة القاضي. هاد الرسالة كتكلم على الشكر ديال واحد الطالب. المهم انا هاد الطالب درتو على اللسان ديالي، كلمتو على اللسان ديالي بحال دابا انا اللي كنهضر درت انني كنشكر هاد الرئيس ديال الجمعية على انه ساعد التلاميذ باش يقراو هذوك الكتب وباش يستافدوا من هذيك الكتب وساعدهم بزاف في الحياة ديالهم اليومية. مهم هذا هو ليكزارسيس 2. قبل ما ننسى واحد الحاجه، جو مونطرين نسيت ما نقول لكم بلي ان هاد مي ريميرسيومون لي بلي سانسير هي هادي ديال سي راها ماشي هيا مي ريميرسيومون لي بلي سانسير قلت لكم سطروا عليها. ما قلت لكم افيك انتونسيتي ماشي افيك انتونسيتي، قلت لكم سون انتونسيتي سي فو ماشي سون انتونسيتي، حتى واحد ما انتبه. افيك انتونسيتي حيت هاد مي ريميرسيومون لي بلي سانسير راها غير خداو هاد الجمله الصغيره من واحد الفقره من لو نيفو سوتوني ديال افيك انتونسيتي. لهذا غادي تبدلوا هذه وغادي ديروا افيك انتونسيتي. ها هي اللي ما عرفش يكتبها افيك انتونسيتي في هاد سي غادي تسطروا على مي ريميرسيومون لي بلي سانسير وغادي تكتبوا افيك انتونسيتي. بون سي لا فان دو سيت لوسون. كنتمنى انه يعجبكم الفيديو.
ما تنساوش تكليكيو على جيم وتفعلوا جرس تنبيهات باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. الو au revoir et à demain ان شاء الله.